السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ على بركة الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هاي المحاضرة تتكلم عن أول مشاكل الريسبيراتوري اللي هي مشاكل الجهاز التنفسي اللي هو الكافينج، القحة، اللي راح يكون سببها من بينها إنه يكون فايرال، إنه أنا ما أحتاج علاج، ممكن يكون هو سيلف ليميتنج ويروح، يعني ياخذ وقته ويروح، ممكن أسبوع أسبوعين تصير عندك قحة لكن تروح إذا كان سببها فايرال، أو إذا كان مثلا سببها بكتيريال أنا أحتاج أنتيبيوتيك، أو مثلا تكون هاي الكافينج مصاحبة لكومبليكيشن تكون أو ديزيز موجودة بالشخص، مثلا عنده مشاكل بالهارت، مشاكل باللانج، مشاكل عديدة، أو إذا عنده حساسية أقدر أنطي أنتي هيستامين حتى أسوي سبريشن للكافينج. خلي أشرح لكم، أخذ من وقتكم 5 minutes حتى أشرح الميكانيزم اللي يصير به القحة شلون يصير. أول شيء هو الكافينج هو ريفلكس ميكانيزم يحصل لما الجسم أحيانا أنت تختنق بمي أو فد طعام أو أي شيء، فراح يصير عندك الريفلكس ميكانيزم حتى يخلص الريسبيراتوري من الجسم الغريب. فالكافينج هو ريفلكس ميكانيزم. شلون يحصل؟ أولا أنا عندي هاي اللانج مثل ما قاعد تشوفون، والتراكية. هنا أنا عندي ريسبترات، هاي الريسبترات هي حقيقة مو ريسبترات مال كافينج، وإنما افتراضا، لأن هاي ممكن هذا الريسبتر مال البين اللي يتحسس للبين، أو هذا يتحسس للتمبريتشر الحرارة، لكن فرضيا لأنه أي تحسس أو أي ستيميوليشن راح يحصل لهاي الريسبترات أنا راح يصير عندي كافينج. فشلون قاعد يصير الكافينج؟ أول شيء إذا مثلا جسم غريب أو اختنقت بمي بطعام أو فايرال أو بكتيريال دخلت لللنج، أنت قاعد تتنفس بشكل طبيعي، وأكيد الجو بيه غبار وبيه أشياء ممكن تكون مضرة. فالأول ما يوقفون على الريسبتر راح يصير فيغاس نيرف ستيميوليشن، راح يروح يتفعل هذا الريسبتر، يدز إشارة للمديولا اللي هو البرين ستيم إلى الهاير سنتر الموجودة بالدماغ. فهنا هاي اللي هي مسؤولة عن الكاف سنتر، فراح ترجع ريفلكس. احنا مو عندنا الافرنت والايفرنت، الايفرنت اللي يرجع الإشارة، راح يرجع هاي الإشارة على شكل كافينج حتى أتخلص من الجسم الغريب. الكافينج دا يقول مثل ما قلت لكم هو عبارة عن ريفلكس ميكانيزم، مثل شخص اختنق بطعام أو ماء، فردة فعل الجسم القحة حتى أخرج الجسم الغريب اللي دخل الريسبيراتوري. طبعا ملازم مؤشرة ومنزلتها بالقناة إن شاء الله، وضايفت لكم بنهاية المحاضرة ريفيو. هذه قبل كل محاضرة، مثلا هسه الانترودكشن الدكتورة قبل ما تشرح المحاضرة الثانية راح تسوي ريفيو، فهاي الريفيو مهمة. الأسئلة اللي سألتها أثناء الريفيو، هاي الأسئلة خاف تسألها مرة ثانية أو تكون أسئلة مهمة. أول شيء عندنا الكافينج، يقول ال respiratory tract the respiratory tract between the nose and the lung، الجهاز التنفسي اللي هو يتكون من ال upper and ال lower، اللي هو ضفت لكم صورة هنا، هذا ال upper وهذا ال lower. فمن يصير عندي يقصد الجهاز التنفسي اللي متكون من ال upper and lower اللي هي النوز واللانج exposed daily، كل يوم يتعرضون أكيد إلى انهايلر، ممكن غبار أو شيء، أو viral and bacterial particulate، أو حتى أجسام غريبة مثل الدارك of the smoke، دخان السموكر المدخنين، أو الغازز غازات، أو irritant material مواد مهيجة اللي تكون هارمفul مؤذية تأذي اللانج. فالجسم راح يسوي ريفلكس ميكانيزم مثل ما حكينا حتى يتخلص من عندها. فالكافينج هو defense mechanism protect airway from the insult and inhaler foreign body such as pit of the food. الكافينج هو جهاز حماية protective، يعني فشي مو سيء إنه القحة، بالعكس. أو الانسولت اللي هي هاي تعتبر المواد irritant أو تكون ممكن تتراكم وتسبب لي inflammation بالريسبيراتوري. فالجسم يحاول يسوي ديفنس ميكانيزم إنه يدافع عن ويتخلص من هاي الأجسام الغريبة. الهيلث ايرواي، هذا الهيلث ايرواي الصحي اللي كل شي ما بيه الأشخاص، فدي يقول هو، خلي أقرأ بعدين أشوفكم، lined by ciliated cell and covered with the mucosa،
مكون، انتبهوا على كلمة ciliated cell and mucosa layer that trap inhaler particle and foreign pathogen. هذا شخص لانج مالته طبيعية، مكونة من الميكوزا لاير، مكونة من السيليتد سيل تشوفون، وعندنا هاي شايفين هاي الهديبات الأهداب، وعندكم هنا ميوكس. تخيل الفيروس اجا فيروس بكتيريا او قطعة طعام ما اختنقت من يروح للتراكيا وغيرها، فهنا اجا وقف، فراح يسوي الريفلكس ميكانيزم، تبدا هاي تتحرك هاي السيلري الأهداب، راح تطرد هذا الجسم الغريب خارج اللانج، فهو يسمونه لذلك ريفلكس ميكانيزم. تمام، فهاي شنو وظيفتها؟ السيلري تحرك الميوكس وتقول له باي باي للجسم الغريب او الفيروس اللي دخل. ما اريد اخبص الملازم، اشرتها وتعبانة عليها. The cella pit upward، فيعتبر هذه السلة الأهداب هي تكون upward، ترتفع للأعلى، ترتفع حياتها، ترتفع للأعلى، and propel the mucus، وتحرك الميوكس حتى شو يسوون؟ and trapid derbis of the trachea، يطرد الجسم الغريب برا التراكيا. اوكي، and out of the respiratory، خارج الجهاز التنفسي، sometime called mucociliary exhalator. ميوكس سيلري للأهداب، فهو هذا يسمونه الجهاز اللي مسؤول عن الريفلكس وغيرها. as this accumulate in the cleared by the coughing، فدا يقول إذا هذا صار الأكيوميليشن، إذا أجى الجسم الغريب الفورن بدي الفيروس اختنقت بطعام بأي شيء، فهذا يسمونه clear by the coughing، أني أنظف هذا المكان اللي إن صار بي مثلا هذا الجسم الغريب اللي دخل إلى by the coughing، أنا من نقح أتخلص من عنده. a normal everyday protective reflex action، مثل ما يقول هو reflex action that result of the rapid exhalation. فهسه انت من تقح يصير عندك تنفس بسرعة، تتنفس حتى تصير كافنج أكثر، يحرك الجهاز التنفسي إنه يتخلص لنا من هذا الجسم الغريب. السبيوتوم or phlegm is a mucus that been cuffed up from the lower airway اللي هي التراكيا والبرونكاي. السبيوتوم اللي هو يكون اللي يخرج من اللانج اللي هي اللور اند اللي هي تراكيا اند برونكاي. طبعا هو ضفت صور توضيحية لا ترى بالعين المجردة إذا ما تسوي لها زوم. هذا المقطع كله أبر وهنا كله لور. أوكي، فتعتبر وين البرونكاي والتراكيا، هي تعتبر التراكيا هي التراكيا هذه، شوف هنا مخليها وخلك سهم جوا، معناته هي ترجع لهذا اللور، فهو يخرج السبيوتم منه. كمل. الفورم body and irritant are expelled in the similar way. ده يقول نفسها المواد المهيجة للجهاز التنفسي راح يتم طرحها أو expel، أطردها بنفس الميكانيزم. أوكي، when virus invade، من يجي هذا الفيروس ويغزو هياته، هنا هذا اعتبره فيروس، هي تكايل viral particle. أوكي، the cell of the respiratory tract، شو راح يصير بهاي السيل مال الخلايا؟ they trigger تحفز inflammation and stimulate the production of the mucus. مو قلت لكم إنه الأجسام المناعية، أجسام المناعة البي سيل والتي سيل والليمفوسايت وغيرها راح تجي شو تسوي؟ تزيد هذا الميوكس حتى تحرك هذا السيلري حتى expel the virus. بعد ايش عندنا؟ stimulation mucus they are common common cause of the increased coughing، وهذا السبب الأساسي إن يزيد لي الكافينج which become uncomfortable and can cause distress. هذا ممكن يسبب هذا السبيوتم، هو يعني شلون uncomfortable غير مرتاح، ممكن يسبب لك الضيق. The majority of the coughing present in the pharmacy will be caused by the viral respiratory tract infection. يعني هسه إذا شخص إجاك للصيدلية صاير عنده كافينج، مو شرط هو عنده بكتيريال انفكشن قبل تصرف له انتيبايوتيك، لازم تسأله مدة هذه القحة قد،
3 أشهر لا شو الدعوة 3 أسابيع أو أكثر من 3 أسابيع. هل هي لأنه إذا كانت القحة أقل من 3 أسابيع هاي نورمال، ممكن تاخذ وقتها وتروح فايرال انفكشن نسميها أكيوت. إذا تتجاوز 3 أسابيع لا، هنا أوقف أشوف هذا سببها بكتيريال، أنا أنطي أنتيبايوتيك. إذا كان هو أصلا كومبليكيشن، عنده مشاكل باللانج، عنده مشاكل بالهارت، ممكن هذا يكون هو سبب القحة، فنسميه كرونيك، خصوصا أهل COPD، وراح أشوفكم صور بعدين توضيحية عنها. بعد عندنا وكذلك تسأل البيشنت اللي هي القحة إنه تكون دراي أو تكون ويتنج، تكون قحة جافة أو قحة نقول دراي ما بيها سبيوتا ما بيها برودكشن. They will often associated with the weather symptom اللي هي الcold such as. ده يقول إنه مو كل الكافنج معناته فايرال، ممكن يكون مرتبط بنزلات البرد، النيزل congestion احتقان الأنف، الرنين runny nose and sore or stracked throat، ممكن سببه الثروت أو احتقان الأنف وغيرها، التهاب اللوزتين. الإيفيدنس هاي support use the cough suppression and expectorant to be relieve the symptom. دا يقول مثل ما حكيت لكم، ما قلت لكم بداية المحاضرة، إنه إحنا أحيانا ننطي، شرحتها بالمقدمة، إنه إحنا أحيانا ننطي إذا كان هو سببه فايرال، إذا كان سبب الانفكشن فايرال، أنا راح أنطي الأدوية مجرد تسوي ريلايف للبين سيبتوم، يعني هي ما راح توخر لك الفيروس، لا، لأن هو ياخذ وقته ويروح. سيلف ليميتنج، شنو معناه سيلف ليميتنج؟ هو ياخذ وقته ويروح. فدا يقول المنظمة ما راح تدعم لك السبريشن مال الاكسبكترنت وغيرها. ليش؟ لأن هي نعطيها بس relief symptom and no strong but patient find them helpful. يقول هو البيشنت يرتاح إلا ياخذ دواء، يلا يابا القحة تروح، تاخذ وقتها وتروح أسبوع، إذا ما تحسنت تعال نعطيك دواء، لا إلا أخذ دواء. تمام. هنا عندنا أسئلة من يجيك البيشنت للصيدلية وعنده كافنج. أول شيء الأيج، العمر، هل هو بيبي؟ هل هو child؟ هل هو adult؟ duration أو الناتشرال، هل طبيعتها duration مدة القحة، مثل ما قلت لكم إذا هي كان أكثر من 3 ويك أو أقل هذا نورمال، لكن إذا كانت أكثر من 8 ويك، أكثر من 8 أسابيع، يعني تقريبا إيش قد شهرين وأكثر، هنا راح تكون أسميها كرونيك، فهاي لازم ريفير تو ذا دكتور. فالنيتشر طبيعة الكافينج، أنت تقول له عندك قحة جافة دراي أو برودكتيف، اللي هي برودكتيف معناتها بيها سبيوتم. ليش؟ لأن هسه راح إن شاء الله نشرح بالعلاجات. شخص هسه مثلا هذا التريكيا مالته وعنده قحة، عنده سبيوتم هنا، إذا كان هو نقول القحة مع سبيوتم، أنت لازم تنطيه علاجات تيجي على هذا السبيوتم، تزيد الووتري، تزيد نسبة المي هنا وتتجمع حتى أنت وقاعد تتنفس من يدخل الأكسجين لللانج والتراكيا ويخرج، من راح يمر راح يقدر يطرد هذه برا الفورم بادي أو السبيوتم. لكن تخيل إنه فهاي الأدوية تشتغل هنا، هاي مال السبيوتم. أو إذا أنت تنطي أدوية فقط مال دراي كف وهو كان عنده سبيوتم، لكن السبيوتم صاير هنا، الدراي ما راح يعني نقول زيد الووتري، ما راح تزيد نسبة الووتر حتى يجي هذا الميوكس يتحد مع الووتر، وحتى بس تتنفس، شايف إنه هذا من تتنفس يجي ياخذ هذه الفورم بده يطلعها. الدراي ما راح تزيد نسبة الووتري، يعني خطية هذا هنا مثلا إذا هو عنده سبيوتم وانت انطيته ادويه من نوع الدراي، هسه بعدين ان شاء الله اشرح لكم اياها اكثر، انطيته نوع من الدراي، فهاي عادي يتنفس الطبيعي، ما جاي تطلع هاي لهنا شويه السبيوتم. ليش؟ لان انت ما انطيته ادويه زيد الووتري، فهنا العلاج راح يختلف اذا كانت دراي، يختلف اذا كانت بيها ويتنج اللي هي او
associated symptom هل هو عنده أعراض ثانوية مثل cold أو sore throat and fever, sputum production, chest pain، عنده ألم بالصدر، الضيق بالنفس، ممكن هذا يكون COPD إذا كان عنده، أو wheezing صفير مثل أزمة، عنده ربو وغيرها. يعني آخذ هيستوري كامل مثل عنده ممكن يكون هو COPD chronic obstruction pulmonary disease، مثل عنده البرونشايتس أو البرونكايتس، emphysema اللي هو راح أشوفكم صورته، خليت لكم صور أو هيات ليش يعني. هاي البرونكايتس، شوفوا طلاب البرونكايتس تشوفون إنه هاي بداية هاي شنو التراكيا، البرونكاس اللي هي البرونكايتس اللي يصير التهاب هنا، الأكسجين اللي مر مثلا أو الأكل اللي هنا اللي مر على طريق لا الأكسجين. فهنا إذا كان هو عنده ميوكس، إذا كان عنده كف وكانت هي الكف برودكتيف يعني بيها سبيوتم، فهنا تشوفون هذا السبيوتم شلون ساد هذا التراكيا، فهاي البرونكيال راح يصير بيها المفروض هنا ما يصير عندي فلويد هنا المفروض. فالالفيولاي اللي هي هاي الاير كيس اللي هي الاكسجين اللي هنا يصير، فمن راح يصير بيه سبيوتم راح يختنق المريض او يصير عنده صعوبة بالتنفس، ممكن يصير عنده ويزنج، ما ياخذ نفسه صحيح لانه يتجمع السبيوتم ويسد مجرى التنفس، فيصير عنده ويزنج خصوصا مع جماعة الأزمة الربو. فهسه عندنا وين وصلت؟ أو هذا الشخص أخذ هيستوري كامل، يعني أدي أشوف شنو سبب القحة، ممكن يكون عنده complication، هو عنده disease أو heart failure, gastro esophagus, reflux disease, indigestion, dyspepsia، أو عنده يعني غثيان أو سوء الهضم، أو هو كان smoking، أصلا هم جماعة السموكينج هم الكافنج يصير عنده وغيره. ليش؟ لأن تتغير الإبيثيليا مال اللانج مالتهم ويصير عليها ميوكاس وغيرها. المهم نكمل. فهسه راح أبلش بأول شيء اللي هو الأيج. أوكي، راح أبلش بالأيج العمر. الأستابلش هو the patient، أريد أشوف من هو، أحدد البيشنت هل هو child أو adult will influence choice of the treat with whether refer is necessary، لأنه اختلاف العلاج يختلف بين الطفل وبين البالغ. ممكن هذا يكون عنده disease، ممكن يكون عنده هي الديزيز مسببت له القحة. الديوريشن مدة هاي القحة مثل ما قلت لكم، إذا كان من 3 ويك أو 3 أسابيع أقل فهذا تكون self limiting، تاخذ وقتها وتروح. إذا كان سببها طبعا viral، الفيرال most of the cough are self-limiting and will get better with or without treatment. هاي مهمة. إذا كان سبب القحة الكف الفيرال انفكشن هي تاخذ وقتها وتروح. إذا انطيت with أو without treatment، إذا انطيت علاج أو لا، هي هاي القحة تاخذ وقتها وتروح إذا كان سببها viral. cough often go on the for 3 week or more after bad cold، ممكن يكون هاي سببها القحة، أما فيرال أو مثلا نزلات البرد أو الفلو أو الكوفيد كورونا فيروس ديزيز 19 usually slow subside. ممكن يقول يعني هاي القحة إذا كانت هي 3 ويك أقل من 3 ويك slowly subside، تاخذ وقتها وتروح، يعني إذا أنت انطيت علاج أو لا أصبر عليها. It is useful to explain this fact the patient are not aware of the long duration. تقول له إنه هاي بتاخذ وقتها وتروح، يعني ما تطول عندك، مو إلا تاخذ علاج إذا كان نقول حالته بسيطة. acute bronchitis is the term often used to describe more severe cause arising from the viral infection. acute bronchitis اللي هو يكون سببه تجمع الفيرال infection leading to distress cough and sputum، بالتالي راح يصير عنده sputum coughing a production even in the acute bronchitis. antibiotic is هاي مهمة، ممكن تجي كيس بحالة الأكيوت. انتبهوا، الأكيوت برونكايتس مو شرط أنا أنطي antibiotic حتى لو كان عنده sputum، لأن هو سببها فايرال، والفايرال شنو أكيوت، يعني شنو ياخذ وقته ويروح. أوكي. فهسه البرونكايتس مثل ما شفتوه هي صورته، شوفوا الميوكس
شلون هذا الفيرال انفكشن شلون يسد مجرى التنفس وممكن يصير عنده مشاكل. In the general cough long than 2 or 3 week duration that have should be improvement or getting worse should refer to the GP اللي هو ال General Practitioner الأخصائي. دا يقول أنا إذا كانت مثل ما قلت لكم إنه إذا كانت أقل من 3 أسابيع ما يحتاج أسوي ريفير أو يعني تكون هاي حالة طبيعية أكيوت ممكن هي تتحسن. أوكي. إذا كانت longer أكثر من أسبوعين 3 وكانت وما يتحسن duration has should know أنت انطيته علاج وما تحسن are getting worse should refer to the doctor لازم تحوله للطبيب يسوي له investigation فحوصات. so a complication might be feeling with the ممكن تكون هاي ويا القحة اللي صارت عنده يكون وياها أعراض مصاحبة انت لازم تسوي له refer to the doctor اللي هي مثلا الفيفر الماليج أو الترايدنس اللي هو التعب. الناتشرال اوف ذا كاف راح نجي على الطبيعة هاي الكافينج اللي هي ان برودكتيف اللي هي ان يعني ما بيها سبيوتم اللي هي نسميها الدراي او التيكلي او التايت. هاي 3 مصطلحات معناتها نون برودكتيف. ان انا برودكتيف كاف دا يقول ماكو سبيوتم produce this cough are usually caused by the viral infection that temporarily damage and irritant and airway and self-limiting. هي راح تسبب مؤقت السبب لك دمج وإريتنت للإيرواي الممرض التنفسي لكن هي self-limiting. شنو معنى self-limiting؟ ياخذ وقته ويروح حتى لو ما أخذ علاج. أو عندك النوع الثاني من النيتشر أو طبيعة الكافينج اللي هو البرودكتيف اللي هو مع سبيوتم اللي أسميه chesty or loss. يعني هسه مثلا يجيك للصيدلية شخص يقول لك أنا عندي قحة بس أكو أحس إنه بلغم بصدري ما قاعد يطلع فهذا إيش أسميه chesty or loss اللي هو يكون برودكتيف يعني مع بلغم قحة مع بلغم لكن هو يعني البرودكتيف يعني هو عنده بلغم بس صاير بالصدر يعني ما قاعد يطلع. فيجيك المريض يقول عندي قحة جافة بس أحس أكو بلغم بصدري ما دا يطلع يعني هو من يقح ماكو سبيوتم بس إنه يحس المريض إنه متراكم على صدره. أوكي. الأوفر secretion of the mucus lead to the coughing أكيد يعني الميوكس coughing productive copious sputum هذا ينتج الcopious sputum الشخص اللي هو يعني الكافينج تكون productive تنتج السبيوتم is often called a productive coughing. This may be caused by irritation of the airway due to the infection. أكيد راح يصير irritant للairway تجي هاي خلايا المناعة تهاجم هذا المكان تبدي تفرز الانترلوكين تفرز المواد مالتها السيتوكاينين راح يلتم يصير infection ويصير coughing وتمام. When the cells are not هذا السبب الكوبياس أو السبيوتم اللي يخرج أما سبب irritant أولا أو السيليا نوت وورك هاي السيليا اللي شوفت لكم إياها اللي هي تحرك هذا الميوكس وتطرد الجسم الغريب تكون مو موجودة أو ما تعمل وينهم نوت وورك يعني هاي السيلري صار فد دمج بيها ما قاعد تشتغل and lining اللي هي تكون lining of the respiratory tract has been damaged ممكن يصير بيها دمج معين بالتالي long term smoker أكيد المدخنين يعانون من هاي المصيبة اللي هو السبيوتم. non colored clear or which خليت لكم اللفظ مالتها ويلك إذا تقول white يعني white اللي هو يعني لفظها which تمام هيش اللفظ. non colored يعني شنو إذا كان السبيوتم ما بي لون is unaffected يعني هسه ما بي infection هاي مهمة اللي هو أسميه ميوكويد. الميوكويد اللي هو السبيوتم اللي يكون بدون لون تمام. لكن عندكم هنا الجرين طبعا هاي الأشياء الملونة هاي مهمة الإعلام يعني كل سلايد. الجرين سبيوتم is not unusual in people with the الأزمة and is thought to the pedo الإيزانوفيليا الخلايا الحمضية. إذا كان جرين سبيوتم عند الأشخاص اللي هم شنو أزمة جماعة الربو
إذا طلع السبيوتم لونه أخضر ممكن يكون هذا ما يعني مو دليل على وجود انفكشن أو بكتيريا قبل تنطي أنتيبايوتيك، لا، هذا بسبب وجود الإيزانوفيليا اللي هي خلايا الحمضية. زين هاي شلون تصير؟ يعني فسريلي. أجي وياك أخذ من وقتك 2 minutes، ما أطول عليك. أنا شخص عنده أزدمة، عنده ربو، صار عنده سبيوتم لونه جرين. شنو سبب هذا اللون الجرين؟ أول شيء مثلا بحالة الأليرجي أو الأزدمة أو الأليرجي، شخص عنده حساسية دا يقح أو عنده أزدمة ربو وقاعد دا يقح، فهو بكثر ما قاعد يقح أكيد الأجسام المناعة ما راح تقعد وتسكت، لازم تهاجم تقول ايش دا يصير، راح تروح لللانج الريسبيراتري، راح تجي تفرز الكاينيز اللي هو مثل الانترلوكين 5 وغيرها. هذا أنا منطق واحد من عندهم، هذا راح يجي اتراكت يعني يجذب هاي الإيزانوفيليا من البلاد اللي هي هاي خلايا المناعة. هاي الإيزانوفيليا بعدها خلي أصغر الكتابة، اوكي. هاي الإيزانوفيليا migrate to the airway mucosa، راحت شافت اكو مشكلة هنا باللانج، جت هي من البلاد تشوف هنا شكل مشكلة، تروح للإيرواي ميكوزا. هاي الإيزانوفيليا من تطلع ريليز إيزانوفيليا بيروكسيديز من يصيرها ديجرانيوليت. فهذا الإيزانوفيليا بيروكسيديز هذا الميكانيزم بشكل سريع يحتوي على الهيم. هذا الهيم هو لونه أخضر، أوكي، حتى ما أطول عليكم. والسبيوتم يكون لونه جرين. هذا السبب الميكانيزم حكيته بشكل سريع، هو ما مطلوب ترى. الكلرد سبيوتم، إذا تلون السبيوتم common most case don't mean antibiotic is need. يعني هسه دا يقول لك أنا إذا تلون السبيوتم مو شرط إنه يحتاج أنتيبايوتيك. مثلا بحالة هسه اللي شفنا جماعة الربو إنه كان جدا طبيعي، اللي هو سببه خلايا المناعة اللي هاجمت أو اللي راحت تشوف شنو المشكلة. الكلينيكال try in the relative healthy people with the acute bronchitis indicate that antibiotic not develop أو not help overall. يقول بحالة clinical سريريا إنه أنا بحالة الacute bronchitis اللي هو إذا كان سببها viral أنا ما أحتاج antibiotic. السبيوتم color don't predict produce of the antibiotic، مو معناته إذا تلون السبيوتم هذا وجود antibiotic. It might be more useful in the sign in the people who have lung complication، لكن هذا ممكن يكون عرض أو علامة للأشخاص اللي عندهم مشاكل باللانج. مثل ما أخذنا الأزدمة الربو راح تشوف السبيوتم مالته بجرين، لكن هذا مو معناته إنه هذا infected أو ببكتيريا، لا، هذا لأنه complication أو نقول يعني أشياء تسبب هذا اللون، تمام، أو التعقيدات بالريسبيراتوري. مثلا عندنا منطق مثال COPD، وهذا COPD حتى خليت لكم الصورة. هسه هذا إنه healthy، شوف هسه هذا المجرى التنفس الأيروي عادي، هنا صاير obstruction اللي هو obstruction ضيق. تخيل هسه هذا النفس يعني مالته قوة ياخذ النفس. الانفيزيما دا تشوف الانفيزيما اللي هي نقول مثلا الرئة مالته انزرفت، اوكي. دا تشوفون هذا الجدار، هسه تشوفون هاي الجدار هاي المغلقة، بحالة الانفيزيما يصير هذا الغشاء بريك داون. دا تشوفون هسه هنا ماكو غشاء كأنما ماكو، فهذا بحالة الأوبستراكشن يصير انفلاميشن اكسس ميوكس، فتبقى تفرز هاي الانفلاميشن. فدا يقول بحالة COPD is the exacerbation of the third condition with more purulent sputum change color to the green. ممكن تكون هاي السبيوتم يبدي لونه من الجرين أو اليلو and might be sign there bacteria. ممكن يكون هذا اللون هو سببه بكتيريا، لذلك أني لازم indicate أتأكد إذا كان سببه viral أو غيرها، تمام. هسه بحالة COPD انتبهوا طلاب، هذا ممكن يجي سؤال، إذا كان COPD وعنده colored بالسبيوتم ممكن يكون بكتيريال، لكن بحالة اللي قبل شوي أخذنا الأزدمة الربو الوجود اللون الأخضر يعني مو معناته إنه هو بكتيريال infection، ممكن يكون سببه الإيزانوفيليا. هاي تجي سؤال، هذا سؤال أوكي مال COPD. sometime blood might be إذا وجد sometime blood present in sputum، بس لحظة،
إذا وجد البلاد بالسبيوتم اللي أسميه الهيمابتسز with color region from the راح يتراوح هذا اللون إذا كان يعني بلاد بالسبيوتم من البينك للريد. blood might be indicate on minor problem. ممكن تكون هذا indicate يعني إنه فد علامة يقول لك اكو مشاكل such as burst capillary. ممكن يكون صاير انفجار أو تمزق بهاي الكابيلاري بالتالي راح يخرج سبيوتم. but violent coughing during the infection might be one more serious problem. ممكن يكون هذا البلاد على مشاكل خطيرة وليس منر اللي هي سببها الهيمابتسز indicate هو يعني خروج الدم. لازم أسوي له refer to the doctor. فهذا ممكن يجي كيس الهيمابتسز أنا لازم أسوي refer to the doctor أشوف شنو سببه. وهاي شوفتكم الصورة. Some people who have tendency toward الأزمة الأزمة develop wheezing. مثل ما قلت لكم إنه راح يصير صفير أو يعني صفير بالصدر، وخصوصا إذا جماعة الربو هو قاعد يتنفس أنت تحس أكو خرخشة بصدره. with a respiratory viral infection they might be benefit from the inhalation treatment. ممكن يستفاد من هاي مال الاستنشاق. طبعا ضفت لكم صور بس يعني بعدين نشوفها. أو يستخدم الكورتيكوستيرويد اللي هي تكون أورال. الويزنج اللي هو الصفير اللي يصير بس هو السبتم usually need to the refer. هذا ممكن يجي سؤال شو وقت أسوي ريفير لحالة الأزمة أو الأزمة بحالة الويزنج لما يصير صفير بالصدر. أوكي. الأزمة as increase wheezing with the cold. ممكن كذلك أثناء الكولد يصير عنده wheezing. now as self ممكن هو ياخذ العلاج بنفسه اللي هو inhaler treatment on this rescue therapy. يعني هسه ممكن هو ياخذ يعني بنفسه هو قاعد بالبيت اكو بخاخات تصير يخلي بيها الدراج ويستنشق وخلاص. لأنه هو جماعة الأزمة جماعة الربو هو ريكرنت يعني يحدث بأي وقت. ممكن يعني الشمع عطر يصير عنده ضيق بالنفس أو بخور أو شيء، فأكيد ما كل ساعة طاير للمستشفى للدكتور. The person has repeated episode bronchitis over the ear. إذا كان هو عنده bronchitis وهو أصلا عنده ضيق وبقى ما عالجها راح يصير they might يطور إلى COPD. إذا أنت ما عالجته راح يصير COPD البرونكايتس اللي هو الكرونيك برونكايتس. أنت ما عالجت الكرونيك صار مزمن راح يصير COPD. This define is chronic coughing. يبقى كرونيك عنده قحة مستمرة بسبيوتم excessive production shortness of the breath يصير عنده صعوبة بالنفس and expiration and wheezing وصفير بالصدر usually with the history long term smoke هو اللي على المدخنين. وكل هذا وعادي يعني عندهم الأمر طبيعي. فممكن يعني long term of the smoking when whether cause of the chronic cough has been excluded. Therefore careful question as important. لازم أنت شوية تأخذ المعلومة من المريض أشوفه هو كرونيك من زمان عنده هسه صارت عنده العلاجات تختلف الحالة تختلف ولازم أحيانا أسوي له refer to the دكتور يشخص حالته. It is useful to be aware of this pupil where they may be reason to consider antibiotic and refer according. ده يقول أحيانا أنت يعني بدل ما تقول البيشنت أخذ أنتيبايوتيك أنت تحتاجه ممكن هو تكون حالته يحتاج ريفير للدكتور حتى يشخصها ويعطيه العلاج المناسب الانتيبايوتيك المناسب. لأن مثلا هسه إذا هو ما عنده مشاكل بالريسبيراتوري وعنده كف بسيطة ممكن ما تنطي انتيبايوتيك يعني يتحمل أسبوعين عادي. بس إذا شخص عنده ريسبيراتوري انفكشن أو عنده مثلا مشاكل باللانج أو عنده مضاعفات أخرى ممكن تتراكم الحالة وتصير إلى secondary infection. فهنا لازم أحوله إلى طبيب. بدلاً دا يقول better than advice of the further assessment. لازم أني أساعده هو يريد أنطيه النصيحة بدلاً ما أقول له أخذ أنتيبايوتيك مباشرة. أول ما أشوفه أقول له أخذ أنتيبايوتيك which may be raise expectation inappropriate. ممكن ياخذ دواء غير مناسب وهو يحتاج ريفير للدكتور لازم يشخص حالته. يلا الأنتيبايوتيك شو وقت أنطي أنتيبايوتيك؟ الأنتيبايوتيك شو وقت أنطيها؟ أولاً بحالة السيفير سيبتوم إذا هو عنده أعراض شديدة مثل كلر سبيوتم يتغير لون السبيوتم اللي عنده ويزيد بالفوليوم and thickness
بحالة اللي عنده مشاكل بالجهاز يعني بالسيستمك يعني بشكل عام بالجسم، أو عنده كومبليكيشن أخرى مثل ما قلنا اللي يعني هذا لازم أحوله الطبيب، اللي هو إذا عنده مشاكل بالهارت، باللانج، بالكدني، بالليفر، بالنيوروماسكولار ديزيز أو الأميون، أي شيء يخص يعني هاي الكومبليكيشن لازم أحوله طبيب. أو الأشخاص الكبار بالعمر هم تعبانين وأمراض كل واحد شايل علاج الدواء، فهذا شوية أدير بالي عليه أو أحوله الطبيب. إذا كان هو hospital admission in the previous year يعني هو بالسنة اللي فاتت كان نايم بالمستشفى وأمراض الدنيا بيه، أوكي، لازم تحوله الطبيب هو يشخص حالته. أو عنده سكري سواء تايب 1 أو تايب 2، وهاي إن شاء الله ناخذها بعدين. يعني السكر بالكورس الثاني. الكونجستيف هارت فيلر إذا شخص عنده مشاكل بالهارت يعني هاي مبينة معروفة. وإذا هو دا ياخذ الأورال كورتيكوستيرويد. الأورال كورتيكوستيرويد اللي هي الأدوية اللي تقلل المناعة، الأنتي إنفلاماتوري دراج، من يصير واحد عنده فد إنفلاماتوري معين وراح تنطيه هاي الأدوية اللي تتمثل بالكورتيزونات وغيرها، راح تثبط الجهاز المناعي عندك. تمام. أنت قاعد تنطي أنتيبايوتيك، المضادات الحيوية. الأنتيبايوتيك المفروض الأنتيبايوتيك شو كنت أنا أنطيها من تكون عندي التهابات بكتيرية أو غيرها. تمام. فالالتهابات البكتيرية وغيرها تحتاج هي المناعة، أو تحتاج الجهاز المناعي يجي يحارب هاي البكتيريا. إذا أنت أصلا منطي الكورتيزونات اللي هي تثبط الجهاز المناعي، بعد هاي راح تصير secondary infection. عندنا التي بي اللي هو توبركلوسيس، كف يعني كرونيك كف، يكون عنده قحة مستمرة. الهيمابتسيس وتكون مصاحبة بالبلاد، عنده كرونيك فيفر، يكون عنده تعرق ليلي. هاي كلاسيكية السبتوم الأعراض الكلاسيكية. تي بي لارجل ديزيز. البافرت are more likely to be present disadvantage community in the most case تي بي ethic. هاي هيجي عندنا دا يقول شو وقت هذا تكون الديزيز هذا التي بي، تذكرون أو مو تذكرون؟ إحنا بالعامية إذا واحد نشوفه كلش ضعيف شو نقول له؟ يعني بيكسلي، يعني أنت ليش يجي ضعيف هالقد؟ تمام. فالمرض السل هو ينتشر بالدول اللي تكون الفقر اللي ينتشر بيها البافرتي اللي هو الفقر، مثل عندنا الإنديا والأفريقيا والهند. الهيومن اميونو ديفيشنسي فيروس اللي هو ال HIV ممكن هو infection significant risk factor of the TB. ممكن إذا شخص عنده ال HIV اللي هو مرض نقص المناعة الفيروسي، ممكن راح يتحول بعدين هو عامل ممكن يسبب لك التي بي. كذلك إذا عنده هو برولون كاف أند لان كانسر، هذا الشخص قاعد يقول لي أشهر وأيام وعنده لان كانسر، هذا كذلك معرض إنه يصير به. كانت أدفايز النصيحة دا يقول حاليا ممكن أنا أقول لك إذا أنت قاعد تصير عندك قحة أكثر من 3 أسابيع و should be clinical، لازم أنت تحول إلى أخصائي. تمام. وخصوصا هاي تظهر مع المدخنين السموكر. عندنا الكريب acute laryngotracheitis. شوفوا لي هنا هاي الرسمة اللي هو الكريب ان children، هاي وين تحدث بالchildren. عندكم هنا تحدث داخل التراكي، شايفين هاي التراكي هاي healthy يعني صحية، وهاي كرب اللي هو صاير بيها شنو يقصد بيه؟ راح يصير swelling وناروينج بهذا الممر مال التراكية، بالتالي راح يسبب لنا المشاكل. فدا يقول يحدث بالإنفانت كاف هاز هارش باركينج، يحدث عنده شلون البحة بصوته and develop يعني من أول ما يجي للدنيا من أول يوم ممكن so after onset of the cold like symptom، يعني تظهر الأعراض كأنما هو عنده إنفلونزا وغيرها. is often associated with the difficult in the breathing، راح تكون أكيد عنده صعوبة بالتنفس. تشوفون التراكيش قد صاير بيها narrowing and swelling and inspiratory stridor اللي هو نقول صوت تنفس عالي، شلون الخرخشة تصير عنده inspiratory stridor nose and throat on the breathing in. لازم أكيد هذا الحالة اللي عنده كريب بالأطفال لازم أسوي refer to the doctor. and child has be breathing problem or disease that ممكن يعني الشخص هم الأطفال أثناء الأكل أو أثناء الشرب يصير عندهم هاي يعني المشاكل، يزيد التنفس لأنه هي القصبة يعبر ويصير يعني دا ياكل وتنفس يصير صعوبة عليه، هو أصلا عنده تذيع. الوبن كاف البارتسز اللي هو السعال الديكي it start with the symptom similar to the viral respiratory infection، يعني تبدأ الأعراض كأنما هو عنده viral respiratory infection. الوبنج اللي هو الصفير مال الصدر
اللي يصير يعني cough start with the catarrhal symptom. Character whooping is not present in the early stage of the infection. السعال الديكي اللي هو البارتسز يعني هو من اسمه، يعني يصير صوت الطفل من أثناء التنفس يعني شلون كأنه ما بحى بيه أو صفير بالصدر. لكن هذا الويبنج الصفير ما راح يظهر بالايرلي ستيج مال الانفكشن، يعني ممكن هو يكون مصاب بس ما راح يظهر عنده هذا العرض بسرعة. الووب is the sound اللي هو الصوت produce when breathing in the after paroxysm of the coughing. هذا الصفير مال الصدر شو كنت يظهر الطفل أو هو الشخص من قاعد يقح بعدها راح يتنفس، فبعد القحة راح يظهر هذا الصوت هو الووب. The part of the coughing prevent normal breathing and this whooping represent to the gate breathe. لا يعني هاي الحالة لازم أنا السعال الديكي لازم أسوي له refer to the doctor إذا ظهر عنده الويبنج الصفير. Associated symptom الأعراض المصاحبة مع الويبنج اللي هي cold, sore throat, كتاريا. الكتاريا هسه بعدين أشرح لكم إياها شو أقصد بيها، اللي هي يصير يعني بعدين أشرح لكم إياها. ما be associated with the cough often there might be elevated temperature يظهر عنده ارتفاع بدرجة الحرارة. Mescal arch present this will in keeping with a viral infection and self-limiting. هاي الأعراض اللي ذكرناها cold, sore throat, كتاريا إذا يظهر عنده elevated بالتمبريتشر يقول هي مشابهة للفيرال انفكشن. احنا مو قلنا الويبنج السعال الديكي هو كأنما أعراضه مشابهة أو يعني كأنما هو فيرال. تمام، احنا ايش قلنا على الفيرال هو سيلف ليميتنج ياخذ وقته ويروح. اوكي انت هاي ممكن تسامح عنه وما تنطي دراج، لكن او يعني ما تحوله الى طبيب، مو ما تنطي دراج. لكن اذا ظهر عنده chest pain, shortness of the breath, wheezing هذا الصفير، اذا ظهر عنده صفير الصدر او الم بالصدر او صعوبة بالتنفس لازم all indication to the refer، لازم تحوله الى طبيب. راح نرجع للبوست نيزل درب. شنو هالبوست نيزل درب؟ شايفين بأيام الشتاء أنت ونايم وعندك نشلة والإنفلونزا وتحس إنه دغدغة تصير بخشمك وكأنه سائل يعني شلون أقول لك يمر عبر إذانك أنت تحس بيه، يعني شايفين هذا الشعور اللي هو يسمونه سيلان الخلفي للأنف، البوست نيزل درب. تحس إنه من خشمك يصير ورا إذانك ويعني هيك عادة تحس بالسوائل. أوكي، هو common cause of the coughing، هو هذا السبب الرئيسي للكافينج might be due to the sinusitis التهاب الجيوب الأنفية. الهيستوري مالته يكون عنده coughing. كيريتان كاف ريماندر are the best avoid in the people with the diabetic. لازم أني هاي الأدوية بعض أدوية القحة لازم أنا أتجنبها بالديابيتك. ليش؟ لأن هو عنده سكر، وإحنا أغلب أدوية أو شرابات القحة تكون بها السيرب اللي تكون بها الشكر أو غيرهم. and anyone with the heart disease و hypertension أكيد. COPD chronic obstructive bronchitis or emphysema اللي هي شوفتكم هاي الصورة مالتها قبل. questioning اللي هي الاستجواب to refer as history COPD will being treated with the doctor with antibiotic. هذا COPD أكيد هم احنا هاي المضاعفات الكومبليكيشن إذا عنده هذا الشخص لازم أحوله طبيب حتى يشخص له حالته وينطي الانتيبيوتيك المناسب. In this situation, further symptom relief might be possible with appropriate cough medicine. أنت من راح تحوله طبيب راح ينطي antibiotic أو medicine يعالج الأعراض مالته يسوي لها relief وكذلك هو يكون مناسب لحالة COPD. عندكم ملاحظة هاي طبعا البوست نيزل درب هو من أشهر حالات الكرونيك، يعني هو عبر 8 ويك، عبر 3 أسابيع عنده هاي الكافينج اللي يصير عندهم. يعني هاي حكيت لكم اياها. الأزدمة recurrent night time يصير عنده cough and indicate أزدمة، يصير عنده قحة دائمية بالليل اللي هي recurrent يعني تتكرر. هذا واحد من أعراض الأزدمة الربو especially in the children خصوصا بالأطفال لازم أسوي له ريفير. تشوفون هذا الطفل هاي التراكية عنده البرونكاس وعنده هي هاي التراكية تمام. هذا نورمال برونكايتس وهذا صار بي أتاك يعني ريكرنت تتكرر، قحة تتكرر أكيد من هو قاعد يتكرر عنده راح يضغط على الجهاز التنفسي فراح يصير هنا مثل التذيق هنا block of the ventilation راح يصير بلوك لمكان التهوية difficult on the breath أكيد يصير صعوبة عنده بالتنفس. فدا يقول هذا
recurrent night time أزمة might be caused sometimes present as chronic cough. لازم يعني شلون قحة مستمرة without wheezing يعني بس ما بيها صفير بالصدر. usually worse first thing خصوصا أثناء الصباح أول ما يقعد هذا الشخص يصير عنده قحة هذا الطفل. الفاميلي أشوف الفاميلي هيستوري. أنت من قاعد الشخص الحالي روح شوف عائلته عندهم مثلا أعراض ممكن تسبب هذه الأزمة تسبب الربو لأن هو طفل بعده. الفاميلي هيستوري اللي هو أكزيما فيفر أزمة work asking about لازم أسأله عن هاي الأشخاص إذا هم عندهم هاي الأعراض عندهم حمى القش هاي الهاي فيفر بعدين راح نتكلم عنها أو هو عنده مثلا الأكزيما وغيرها أو عنده أشياء يعني شلون نقول مؤهلة إنه تسبب له القحة فهاي ممكن يكون كأنه ما وراثة من العائلة. patient such as family history appear of the more prone to extend episode of the coughing followed by the simple respiratory tract infection. دا يقول إذا عائلته عندهم هاي المشاكل يعني كأنه ما تصير مثل الوراثة. قلت لكم إنه patient with the such family history appear إذا أنت وجدت هاي الأعراض بعائلته ممكن تكون كأنما extend episode of the coughing يعني هي اللي تحفز هاي القحة. الكارديوفاسكولار coughing can be symptom of heart failure. لا القحة يعني ممكن مثل إذا كان عنده complication مشاكل بالهارت ممكن هو سببها يعني القحة هاي سببها هاي التعقيدات. There is a history of heart disease especially with the persist coughing then refill. لازم أنا هاي المشاكل مثل ما عرفتوها COPD الريسبيراتوري الكارديو الديابيتك وغيرها اللي عندهم أو البلاد بالسبيوتم كله لازم أسوي له ريفيل تو ذا دكتور. gastroesophagus reflux disease الشخص هسه أنت أكلت ونمت راح يصير عندك ارتجاع ممكن يرجع شوية من الHCl راح يصير عندك أكيد يعني شلون نقول حرقة وغثيان ويعني تسبب لك إياها القحة. فالgastroesophagus reflux cause coughing أكيد sometimes such reflux ارتجاع a symptomatic apart from the coughing يعني some patients are aware of acid coming onto the throat at night when they are bed. تقول راح يرجع الأسد راح يرجع الأسد اللي عندهم بالمعدة على الثروت أثناء ما هم بالبيت أثناء ما هم نايمين. Also suggest by coughing my worst during after and eating ممكن تكون هاي الكوفنج هو اختنق بالماء أو شيء after eating with taking about bending. السموكينج هابت تعرفون إنه المدخنين تصير عندهم قحة. السموكينج will exacerbate cough and can cause coughing. It is irritant to the lung. تعرفون أنا شرحت لكم عن الريسبترات مثلا يدخل هذا الدخان مال السموكر ويسبب تهيج irritant لللنج فيبدي ريفلكس ميكانيزم حتى يقح حتى يعني كأنما أقصى ما لديه إنه يتخلص من الدخان. One of the 3 long term smoker دا يقول واحد من كل 3 أشخاص من المدخنين هو يصير عنده chronic cough قحة مستمرة. If the coughing is recurrent إذا هاي القحة تكون recurrent يعني تنعاد تروح وتجي أو يعني بشكل مستمر أو تستمر persist الفارماسيست good position to over health حتى أفضل نصيحة يقدمها الصيدلاني لهذا الشخص السموكر إنه يكون أو يتوقف عن التدخين stopping of the smoking and suggest nicotinic replace therapy. تعرفون إن التدخين هو شبيه هو بمادة النيكوتين وهي هاي اللي تخليه يحس باليوفوريا والانتعاش وميت على الجقارة. فأنت من تنطيه ريبلاس ثيرابي تنطيه نيكوتين ممكن تكون علكة أو نعناع أو شيء بيه نيكوتين أو حتى علاج بيه نيكوتين ثيرابي. هسه أغلب العلاجات إنه تحتوي على نيكوتين حتى هو دا تنطيه كأنما سبلاي كأنما بدل الجقاير دا تنطيه نيكوتين تمام. however the stopping من هو قاعد يتوقف عن التدخين أكيد راح تبدي الرئة مالته واللنج مالته تنظف نفسها من البلاوي اللي سبب لها التدخين. كيفك might be initially become worse دا يقول ممكن هو ترك التدخين بس دا يشوف نفسه دا يقح أكثر من ما كان يدخن. ليش؟ حتى اللنج مثل ما قلت لكم إنه قاعد تنظف نفسها. cleaning action of the cilia re-establish هاي السيليا خطية تتنظف نفسها حتى تطرد هذا السبيوتم اللي كانوا سبب التدخين. However, when stopping the coughing and my initial become the worst and the cleaning action of the cilia تبدأ هاي السيليا تنظف المكان during the first few of the day. أنا أول ما يترك التدخين راح تبدأ حالته شوية تزيد الكافينج حتى تنظف نفسها. السموكر
يظن إنه الكافينج هو harmless، يعني هو ما التدخين، يعني قصدي الكف يكون يعني بشكل عادي، لكن هذا يعني مو شيء عادي إذا يبقى يقح. It's always important to ask about change in the nature of the coughing. هل ما suggest the risk causes، يعني أنا أشوف القحة عنده هل بها مضاعفات، هل يعني ريكرانت، ممكن يكون بها سبيوتم أو لا، ممكن تغير لون السبيوتم، من هاي كلها تعتبر مضاعفات وتصعب عليه العلاج. present medication، عندكم الأدوية، هذا لسات كل شي ما بيه. present medication دي يحكي هنا مثلا أنت إجاك شخص وانطاك الوصفة، أكيد إحنا ليش دائما الدكتور يختم على الوصفة؟ حتى تتأكد إنه الدكتور هو اللي مشخص هذا العلاج. ممكن هو قاعد يريد علاج يعني بكيفه، خصوصا هاي الأدوية اللي تكون يعني خطيرة، اللي مو أي شخص لازم يستخدمها. فدا يقول it is always essential to establish when the medicine are be taken، منو قاعد ياخذها وليش قاعد ياخذها أصلا، اللي هي توصف من قبل دكتور أو بدون وصفة طبية. ممكن شخص يريدها الصديقة أو الأحد من العائلة. ليش؟ لأن أنت عندك interaction، أدوية تداخل دوائي، ممكن هو قاعد ياخذ دواء معين وإجا ياخذ دواء ثاني ويصير فد interaction. It might also be issue with the some harmful reminder، وكذلك مع بعض الأعشاب ممكن يصير تداخل. It's also useful to know which cough medicine are alerted being tried to the pharmacist might be designed as an appropriate preparation taking cough suppression for the productive cough. عندنا هنا ملاحظة، ما أدري إذا ذكرنا أي، أعتقد ذكرناها سابقا. عندنا الأدوية inappropriate preparation. هسه شخص هو عنده مثلا قحة تكون دراي، قحة جافة ما بها سبيوتم، أنت إيش تنطي أكيد من الأنتيتاسب، أدوية اللي تكون يعني ما يصير بها، مو من أدوية الإكسباكتورنت اللي يذوب البلغم، هو أصلا ما عنده بلغم، ليش دا أزيد السكريشن مال السوائل حتى يروح للتراكية حتى واللانج حتى يطلع البلغم اللي بصدره. فدا يقول هنا غير مناسب إنه تنطي أدوية الدراي كاف بدل أدوية الإكسباكتورنت، وبالعكس for more reminder have try for appropriate length of the time with the SASs this be refer. إذا أنت حاولت وانطيت علاجات وفشلت هاي العلاجات لازم أسوي لها ريفير، هاي معلومة واضحة. وين تو ريفير؟ شو كنت أنا أسوي ريفير للدكتور؟ طبعا هاي السلايدات تكون طلاب. دكتورة مها، أي شي باللون الأحمر ركزوا على الأشياء باللون الأحمر، أي شي مكتوب عليه ريفير مهم. هاي خصوصا السلايدات هاي مهمة، أي شي باللون الأحمر، الأزرق، الثك، الخط يكون شوية متميز عن بقية الخطوط، هذا مهم. الدكتورة مو كل شي تشرح، يعني هسه كل 3 سلايدات تشرح لك معلومة، تشرح لك سلايد أو تشرح لك سطر عفوا، أو تقول لك يعني هذا مهم وهذا مو مهم. تمام. عندنا هذا وين تو ريفير. أول شي الكاف لاست تو ذا، إذا استمرت القحة أكثر من 3 أسابيع لازم أسوي ريفير. كاف associated with the ماليج أو the feeling يعني يحس نفسه تعبان، تعب، نحول. ديسكاش كافينج فري الأشخاص اللي هم نقول عليهم تعبانين، الدايابيتك، وعندنا COPD، يعني نفس الكلام قاعد يتكرر. chest pain، shortness breathing، الويزنج، الويبنج، وريكرنت عنده قحة مستمرة، أو suspected adverse drug reaction. احنا احيانا ننطي الدواء وهو يسبب الادفيرس افكت، شرحت لكم بالمحاضرة الاولى يعني كم مثال عنها. يعني هسه شخص دا ياخذ ادوية ACE inhibitor، وواحدة من السايد الافكت اللي هي سبب كافينج، يعني لانه هاي ACE inhibitor تكسر او توقف عمل الانزيم اللي يكسر البراديكاينين، هذا البراديكاينين اللي هو مسؤول عن الكافينج. تمام. فهو دا ياخذ هاي الأدوية ويصير عنده كافينج، إذن إنه عنده مشكلة، لكن هي هاي سببها هاي الأدوية. أدوية ACE inhibitor اللي هاي تنتهي بمقطع البريل إذا تذكروها. لكن عندنا أدوية الأرابس اللي هي راح تشتغل على الريسبتر، ما عليها بالأنزيم اللي يكسر البراديكاين. ممكن أنطي إذا شخص عنده كافينج بسبب ACE inhibitor، أنطي من هاي الأدوية اللي هي مثال عنها الفارسارتان اللي هي تنتهي بكلمة سارتان. فول ميديكيشن، أنت انطيته أكثر من دواء صار عنده يعني ما تحسن، حاول ريفير للدكتور. After series of the question، بعد محاولات عديدة وأسئلة ويا البيشنت، the pharmacist should be positioned to design whether treatment or refill is the best option. تقول أنت انطيته مرة ومرتين وما استجاب للعلاج، لازم شنو تحاول الدكتور هو يشخص له الحالة الصحيحة.
عندنا treatment time is called depending on the length of the time، اعتمادا على طول وقت هاي القحة. ممكن تكون إذا أكثر من 3 أسابيع after the coughing، بعد ما هو عندنا coughing واستمرت أكثر من 3 أسابيع لازم أسوي refer to the doctor، لازم أحوله للطبيب. and start if the not improve or sensor of the getting worse، يعني إذا كانت تزداد ومدى تتحسن القحة لازم هو يشوف طبيب.